Bon، نقطة نظام، علاش جيتكم؟ كملت صلواتي الكل وجيت باش نتلهي بيكم. راني juste حبيت نقول لكم، صحيح تبدلت في حاجات راني ما تبدلتش فيهم، كيما par exemple كي تهيج عليا برشا عبيد راني نجاوب. مش معناتها ملي انا صارت لي مشكلة راني ما عادش نجاوب. صحيح ما عادش نسب العبيد، ما عادش عندي وقت باش نضيعوا. فما عبيد catégorie نتاعهم ما تسمح ليش باش نوصل نجاوبهم، خاطر مانيش كيف كيف. انا اليوم عامله عمره، عمرتين plus exactement، اول مرة في حياتي، والحمد لله يا ربي، نشكره ونحمده على خاطر وصلت اليوم للبيت ربي. واي نعم تجربه ليا انا، bien sûr تجربه، خاطر عمري ما عملت عمره في حياتي. donc هذه حاجة قربتني للربي وقد قربتني للدين نتاعي، وتعلمت منها برشا حاجات، وحمد لله، وياسر فرحانة على اللي صاير لي.